والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. يا رئيس الحفلة الميمونة وضيوف المبجلين وأساتذتي الكرام وطلاب العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، إني أسعد بما أكرمني ربي ووفقني لأن أقدم أمامكم خطبة وجيزة حول موضوع قيمة الزمان عند عباد الرحمن. يا إخوة الإسلام، لا شك أن الزمن هو نعمة جلاء ومنة كبرى، فمن أضاعه لم يستدركه أبدا، وهو سيف قاطع، فمن لم يقطعه قطعه، وهو مادة الحياة الأبدية في النعيم ومادة المعيشة الضنك في العذاب الأليم. فمن أضاع لحظة من الحياة فذهب جزء من الحياة واقترب خطوة إلى الوفاة. ضياع الوقت انتهار للإنسان، لأن حياته مجموعة من الدقائق والثواني، كما قال الشاعر: ضياع الوقت قاتل للإنسان، ضياع الوقت قاتل للإنسان، إن الحياة دقائق وثواني، فارفع لنفسك ذكرها، فالذكر للإنسان عمر ثاني. يا معشر الطلاب، إن مما لا شك فيه أن الزمن هو نعمة كبيرة وساحة ظله وبقائه، لكن هو منقذ بذاته ومنسلب بنفسه. وفي هذا الزمن كثيرا ما نرى الناس، لا سيما طلاب العلم، الذين يضيعون أوقاتهم في أمور تافهة ولا يجتهدون كثيرا، ويؤجلون عمل اليوم إلى الغد، والغد لا يأتي، وإن جاء الغد فلهذا الغد أعمال وأشغال أخرى، ولا يستطيعون أن ينجزوا عملا. لأجل ذلك يقال: أنت في غفلة الأمل، لست تدري متى الأجل، فاعمل الخير واجتهد قبل أن تمنع العمل. يا معشر المؤمنين، من أروع الصور التي عرض فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم قيمة الوقت الكريم: ما من يوم ينشق فجره إلا ويناديه: أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فتزود مني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. وقال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: الأيام سحائف أعمالكم فخلدوها صالح أعمالكم. وهكذا قال الإمام الشافعي رحمه الله: سعدت صوفية فلم أستفد منهم سوى الحرفين، أحدهما قوله: الوقت سيف إن لم تقطعه قطعك، والثاني وذكر كلمة الأخرى: ونفس إن شغلت بالحق فجيد وإلا شغلتك بالباطل. يا عباد الله، انظروا إلى سلفنا الصالحين الذين استفادوا من حياتهم ولم يضيعوا لحظة منها، كما قال ابن الجوزي رحمه الله: والوقت أنفس ما عنيت بحفظه، وأراه أسهل ما عليك يضيع. يا عباد الرحمن، يا عباد الرحمن، اغتنموا قيمة الوقت والزمان، ودعوا التسويف والكسلان، واسألوا الله التوفيق إلى عمل مقبول، وإلى حفظ الأوقات، وإلى ملئه بالأعمال الصالحات، وأن يجعلنا من الذين عرفوا قيمة الزمن والحياة. وأخيرا أقول لكم ما قال عبد الله بن محمد الأشعري رحمه الله: وقد أصبحت في يوم عليك شهيد، وقد أصبحت في يوم عليك شهيد، فتني بإحسان وأنت حميد. عليك الأمس ليس يعود، عليك الأمس ليس يعود، لعل غدا يأتي وأنت فقيد، وما علينا إلا البلاغ المبين.